صباح الخير. كيف ما شفنا les points qui vibrent en phase avec la source qui vérifie x égale k lambda باش نشوفوا les points qui vibrent en quadrature avance de phase avec la source. وش معناه هذايا points qui vibrent en quadrature avance de phase؟ معناها إذا كان les points qui vibrent en phase موجودين في t sur t 2t 3t 4t 1000t nt n entier naturel. فإنه les points qui vibrent en quadrature avance de phase باش يكونوا à t sur 4 avant les points qui vibrent en phase، يعني سابقين ب t sur 4. واضح؟ في الطون معناتها seront atteints par l'onde à t sur 4 avant les points qui vibrent en phase avec la source. إن شاء الله الجملة واضحة خاطر c'est ça l'essentiel. ب نذكروا بالليكواسيون horaires نتاع source ys de t هي a sinus اوميغا t plus في اس، والفي اس كما قلنا نجم تاخوها صفر كما تنجم تلقاها، مش تاخوها تنجم تلقاها صفر كما تنجم تلقاها عدد اخر. y m de t هي شكوني a sinus اوميغا t plus في اس moins de pi x sur lambda. ça y est ولي تعرفوها ما شاء الله عليكم، ماش فما حتى بروبليم. دونك هذه هي الفي ام اوكي، والدلتا في ام موان في اس تقعد لك موان دو بي اكس سور لامدا. يقول قايل انا هذو ما نعرفهم باش نعمل بيهم، نحب نحطهم لكم ونبين شنو هي لا ريلاسيون entre ces deux équations وقت اللي الام تكون vibre en quadrature avance de phase avec la source. باهي باش نحققوا الكونديسيون هذه يلزم اس دو تي ولا اي بوان كي فيبر معاها اون فاز يكون موجود كيفاش بالنسبه للام وقت نفس ليكواسيون تاع الام اما ا تي موان تي سور 4 هاكا، يعني بوان ام موجود تي سور 4 افون الاس. نقوم نعوض، ما نعمل شيء، نعوض. دونك ا sinus اوميغا تي بلس في اس تساوي من الجهة الأخرى نفسها تاع الآن جوست تي باش نعوضها بتي موان تي سور 4 ا سينوس اوميغا. حل بون هوني هاكا كروشي وهوني نحطو تي موان تي باردون تي سور 4 بلس في ام كالعادة. هذيك الأ بالأ باش تطير وتقعد لك سينوس تساوي سينوس، وسينوس تساوي سينوس معناتها الأونتر بارونتيز هذا يساوي الأونتر بارونتيز هذا بلس دو كابي أونتر كروشي بلس دو كابي، معناه أوميغا تي بلس في اس تساوي هكا الأوميغا باش ننشر في نفس الوقت تي موان أوزو دو بي سور تي باش نكتبها فوا تي سور 4 خاطر نحب نعمل سامبليفي بهذايا وبعدين نقعد موان بي سور 2 بلس في ام او بلس شنو ار بلس دو كابي. واضح؟ بلس دو كابي على خاطر نحيد هكا سينوس هذيك الاوميغا تي بالاوميغا تي جيب في ام، جيب بحذاها في اس مش تولي لك في ام موان في اس، في ام موان في اس شنو تساوي؟ تقعد لك جيب هذه شنو صارت 2 بي سور 4 باش تجيك بي سور 2 وسيني موان بي سور 2 جيبها منا باش تولي لك بي سور 2 وجيب هذيك موان 2 كا بي. مالا شنو تلاحظ هذه نجمو نكتبوها تخرج بي سور 2 اون فاكتور باش يقعد من هنا باش يقعد لك 1 موان كي باش تخرج 2 باش تضرب 2 لوطا 2 الفوق ما تقعد لك 4 هنا 4 كا اوكي. دونك هذيك الوحده نتاعك. دونك هذه مش دلتا في مش هي اكل موان 2 بي اكس سور لامدا، وهذه كان نحب نردها كيفها خارج سيني موان برا. شوف السير لي مش كي تقلب 4 كا موان زا هاكا بي سور 2 على روحها تعود تكتب ا موان 4 كا اكتب 4 كا موان زا. دونك بدلنا هذه لهنا جاتك سيني موان لهنا طير هذوما بهذوما بالطبيعه والبي. دونك شو تقعد خرج اللامدا خرج الاكس، خلي الاكس على رويحتها لهنا وهز مش قعدت لك 4 كا موان زا هذيك متفاهمين فيه سور 2 هكا ولا واللامدا الفوق والدو لوطا معناتها لامدا سور
2 fois 2 lambda sur 4. Mais l'équation هذه هي معناتها l'abscisse d'un point qui vibre en quadrature avance de phase avec la source. Inch'Allah واضح. Avec K appartient à N. Un entier positif. Donc هذه الcondition تاع les points qui vibrent en quadrature avance de phase par rapport à la source. وهذوما لي بوين قلنا اللي يكونوا موجودين ب t sur 4 شو كي نعطيكم هاو الوحده نتاعنا diagramme de temps. هذه التون en seconde، هذه الاي مادام التون فاريابل دونك الاكس باش تكون فيكس، اكس نقطو بها تاع اي بوين دو لا كورد هكا ولا لا، دونك اون متر بيان سور. اذا كان شو باش نقسمها لكم تي دو تي en fonction du temps، دونك باش تمشي بالتي دو تي اتسيتيرا. كان تبدا en fonction de اكس ويبدا التون فيكس باش تقسمها باللامدا، يلزم هذوما معناتها 2 تي وانتي ماشي 3 تي 4 تي اتسيتيرا. باش ناخذ كان السورس نتاعك معناتها تعمل في هكا معناتها وباش تواصل راهو معناتها من مش حابه نكملها خاطر حاجتي بال يقفوا لي حد هنا. ان بوين كي فيبر اون فاز افيك لا سورس وين باش يكون موجود؟ باش يكون موجود في التي ولا موجود ناخذ افيك اون اوتر كولور. مثلا بوين موجود يحب ان بوين كي فيبر اون فاز افيك لا سورس يبدا موجود لهنا. هاو بوين باش يكونوا كا لامدا ومعناتها موجودين بور اون بيريود تي. دونك هذايا بوين كي فيبر اون فاز نقسموها تي سور 2 اتسيتيرا واو حتى تمشيو حتى بالتي سور 4. بوا هذايا هاكا الفيبر بالطبيعة غاردون لا ميم امبليتود، راهو مش تقولوا مدام خاطر نزرف وخايفة على الفيديو يقص بيا. دونك ان بوين هذايا فيبر اون فاز افيك لا سورس هكا ولا لا. كل ما تلقاه في 2 تي بوين لهنا فيبر اون فاز افيك لا سورس، كل واحد عنده الكورب نتاعو، راهو ما تنساوش كل واحد هوني عنده الكورب نتاعو اللي تبدا افيك ان روتار. مثلا البوين اللي موجود هنا نقولوا ان بوين ان il est atteint par l'ébranlement voilà par l'onde avec un retard après une durée θ هكا ولا. ما هنا ما زلت ما عملتش هذه، راه عملت لكم un point qui vibre en phase avec la source. Voilà. Un point qui vibre en quadrature avance de phase avec la source. يلزم يكون موجود t sur 4. مش هذا vibre en phase يلزم t sur 4 avant. معناتها مش هذه مقدم عليه t sur 2 donc هذه مقدم عليه t sur 4. Mais à t sur 4 avant un point qui vibre en phase، فما un point qui vibre en quadrature avance de phase بطبيعة lorsque هذا سانول هذا في الماكس هذا في سانول هذا في المين واحنا ماشيين. وبطبيعة اللي تكمل ليكواسيون تاعو ليسونسيال عرفتوا كومون يلي وين موجود وقتاش il est atteint par l'ébranlement. واضح ديما فما ان روتار بارابور على سورس، لكن بالنسبه اذا كان باش تقارنوا هو بوين كي فيبر اون فاز راني قاعده نعاود بوين فيبر اون فاز بوين فيبر اون كوادراتور افونس دو فاز. الفرق بيناتهم انه اللي اون كوادراتور بادي قبل بتي سور 4 ان شاء الله واضح. دونك بنفس الطريقه لي بوين كي فيبر كيما عملنا ان بوين كي فيبر اون كوادراتور افونس نمشي ام اون كوادراتور روتار quadrature retard نزربه par rapport à S. مانيش باش نخدم نفس الخدمة ولا نعاودها نفسها، انتم باش تخدموها وحدكم نبدل تي بلس تي سور 4 معناتها باش يولي روتار بالنسبة للبوان كي فيبر اون فاز باش يكون بوان اون روتار معناتها بعده بتي سور 4. معناتها ليكواسيون تاعك في النهاية شنو باش تلقاها انت؟ شنو باش تلقى؟ باش تلقى بالطبيعه هكا باش تكتب y اس دو تي هي هاكا بعد باش انت وحدك تعاودها تي بلس تي سور 4. وهذه شنو باش تعطيك؟ باش تعطيك في الاخر الاكس تساوي 4 k بلس 1 lambda sur 4 avec k appartient à n. ان شاء الله قاعدين تفهموا فيا. ونفس التصويره جوست باش يفابري اون ريتار بالنسبه لان بوين كي فيبر اون فاز افيك لا سورس. واذا كان نواصلوا كان الورقه تززي وانتم زدتوا مركزين بيان سور بوين كي فيبر اون اوبوزيسيون دو فاز بارابور على راهو مانيش نبلفط فيكم نفس الخدمه علاش نقعدوا نعاودوا فيه بارابور ا اس
شكون هما لي بوين هذوما اللي يعملوا اون اوبوزيسيون دو فاز افيك لا سورس؟ يعني اللي باش تلقاه اش معناتها مو ديما نقارنوا في هذه باش يكونوا موان دو بي اكس سور لامدا الدلتا في نتاعنا شنو تساوي؟ تساوي 2 كا بلس 1 فوا بي هكا ولا اون اوبوزيسيون دو فاز 2 كا بلس 1 en opposition خاطر 2 كا باش يكونوا en phase plus 1 باش يكونوا en opposition de phase. هذه شنو باش تعطيك؟ باش تعطيك لي بوين هذوما يحققوا الكونديسيون هذيا للإكس تساوي 2 كا بلس 1 lambda sur 2 avec k appartient à n. واضح؟ مالا نتوما لهنا ما عادش تخمو فيها الحكاية راهو عندك لي 4 كونديسيون en phase k lambda en opposition de phase de k plus 1 lambda sur 2 en quadrature avance 4k moins 1 lambda sur 4 en quadrature retard 4k plus 1 lambda sur 4 إن شاء الله واضح. مالا هذا الكل بوغ إكس راهي تكون ما بين الزيرو والآل الإكس تكون ما بين الزيرو والآل راهو باش نكتبها لهنا الإكس نتاعك راهي تكون ما بين الزيرو والآل اللي هي اللونغور دو لا كورت. واضح؟ إن شاء الله نكمل لكم لاسبي في الفيديو الجاي. ميرسي باي باي.